السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لا سويت ديال لي كالكول كوميرسيو، غنشوفوا لو بري دو فونت. كنا شفنا كيفاش نحسبوا لو كالكول، يعني الكالكول ديال بري نت والبروت. قلنا ان النت يعني هو الثمن صافي، يعني بدون ريدكسيون، يعني محيدين لي ريدكسيون كوميرسيال وشفنا كاع لي ريدكسيون كوميرسيال. قلنا ان لو بري بروت هو البري داخلين فيه لي ريدكسيون كوميرسيال قبل ما نحيدوهم. شفنا ان البري دو ريفيان هو الثمن باش كتقام عليا السلعه، يعني ماشي الثمن باش كنشريها، لان الكو دو ريفيان ولا البري داشا pardon, le coût d'achat ou le prix de revient هو الثمن باش كتقام عليا السلعه، يعني هو الثمن باش كنشريها زائد لي فري دو ترونسبور باش نجيبها عندي، لي فري ديال اللي غنعطي للدوله ديال الضريبه غنخلص فيها، مثلا لا دوان الا كنت غنجيبها من برا. دونك هذا هو لو بري دو ريفيان، يعني ماشي الثمن ديال السلعه، ماشي البري داشا. البري دو ريفيان ماشي هو البري داشا، داكوغ. دونك البري داشا باش شريتها، البري دو ريفيان باش تقامت عليا. وكنا شفنا في الاخر ديال الفيديو انه انطلاقا من البري داشا ولا لو كو دو ريفيان ولا لو كو داشا كنحصلوا على لو بري دو فونت، يعني الثمن باش تقامت عليا السلعه كنشدو كنزيد عليه واحد الربح ديالي انا كبائع، وكنبيعو للكليون ديالي، داكوغ. دونك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا هذاك لو بري دو فونت كيفاش كنحسبوه. سي بون. اول حاجه غنبداو بها هما لي فورمول. دونك عندي الفورمول البازيك ديال لا باز هي هذه، سي لو بري دو فونت بروت. علاش قلنا هنا بروت؟ يعني باقي ما كاين لا ريدكسيون لا والو، يعني هنا الثمن ديالها الحقيقي بلا ريدكسيون بلا والو. سي بون. دونك سي لو كو داشا نت، يعني التكلفه ديال الشراء نت، يعني بلا ريدكسيون بلا والو، بلس لو بينيفيس. البينيفيس هو الربح، غنشوفوا كيفاش كنحسبوه من بعد، داكوغ. كاين لو بري دو فونت نت. اش كتعني نت؟ يعني محايدين منو لي ريدكسيون. راه سهله، شفناها ديجا في الفيديوهات اللي قبل. سي لو بري دو فونت بروت اللي هو هذا الشيء علاش قلت لكم، لان هذه هي الفورمول الاساسيه. كنحسبوا بعدا هذا هو الاول البروت، وكنقصوا منو لي ريدكسيون اللي عطاوني. لي ريدكسيون تقدر تكون غوميز، يقدر يكون غابي، يقدر يكون ريستور، يقدر يكون اسكونت. هادشي الناس اللي ما فهموش معايا دابا ما غاديش يكونوا شافوا لي فيديو اللي قبل ديال ولا اللي قبل من هذا، يعني الفيديو اللي قبل من يعني فيديو ثاني قبل هذا، خاصهم يشوفوا ضروري باش يعرفوا لي ريدكسيون كوميرسيال راه دوينا عليهم مزيان. سي بون. دونك هاد لو بري دو فونت بروت نت في بعض التمارين يقدر ما يعطيكش بري دو فونت بروت نت، يعطيك غير بري دو فونت. يعني انت ما غاديش صافي غتكتب بري دو فونت، الا عطاوك لي ريدكسيون هي فين انت خصك تحسب لو نت. الا ما عطاوك لي ريدكسيون لا والو، عطاوك ديريكتومون بري دو فونت، ما عندك ما تحسب، غتسميه بري دو فونت كيساوي لو كو داشا نت. نفس الشيء بالنسبه للكو داشا، يقدر في بعض التمارين ما يعطيكش نت ولا بروت، يعطيك كو داشا، يعني انت كتحسب بيه كتخدم بيه صافي ترانكيل. اما اللي عطاوك لي ريدكسيون سور لاشا هي فين كتستعمل نتايا كتحسب النت. الا عطاوك ديجا الكو داشا بلا ريدكسيون بلا والو راه كتكتبو ديريكتومون وما كتحسب حتى شي حاجه. سي بون. كيف ما يقدروا يعطيكم في بعض التمارين في بلاصه لو كو داشا يقول لك دير غير بري داشا. بحال مثلا في بعض التمارين كيقول لك في بلاصه ما يقول لك كو داشا يقول لك بري داشا. صافي انت الا ما عطاوكش لي فري سور اشا، مع العلم ان لو كو داشا كيساوي البري داشا بلس لي فري سور اشا، راه بحال هنا الكو داشا كيساوي البري داشا. علاش؟ لان الفري سور اشا حسبوهم زيرو. سي بون. دونك شنو قلت لكم دابا؟ الا شفتوا في التمرين عطاكم بري دو فونت ماشي بروت وماشي نت، خدم بري دو فونت اون جينيرال وغتستعمل هاد لا فورمول هادي، داكوغ. الا عطاوكم عاوتاني كو داشا ماشي نت ماشي بروت، خدم بها سي با غراف حتى يعطيوك لي ريدكسيون. عرفت هنا كنوليو كندويو على البروت و النت، داكوغ. وبنفس الشيء بالنسبه الا عطاوك كو داشا ولا بري داشا، حنا قلنا نورمالمون انا الكو داشا ماشي هو البري داشا، متفقين عليها، لان البري داشا هو باش كنشريها، الكو داشا هو باش كنشريها بلس لي فري. ولكن في التمرين عطاوك غير البري داشا، راه بحال خداو اون كونسيديراسيون ان الكو داشا كيساوي البري داشا. سي بون. دونك انت كتماشى ليا مع التمرين. دونك دابا غنشوفوا هاد لو بينيفيس كيفاش كيتحسب. لو بينيفيس هو الربح، وكنسميوه ايضا لا مارج بينيفيسيير، كنرمزوا ليها ام بي. دونك حنا غادي قبل ما نبداو كاع نشوفوا هاد لي فورمول غنديروها غير بمثال. انت شريتي واحد السلعه ب 50 درهم وكتبيعها ب 100 درهم، شحال الربح ديالك؟ هو 50 درهم درتي 100، يعني البري باش كتبيعها البري دو فونت موان 50 درهم اللي هو البري داشا، داكوغ. دونك البينيفيس كيساوي البري دو فونت باش كتبيع ناقص البري داشا. 100 ناقص 50 هي 50، يعني بري دو فونت اللي هو 100 ناقص البري داشا اللي هو 50 كيعطينا الربح اللي هو 50 اللي هو البينيفيس، داكوغ. هذاك الشيء اللي درنا هنا، قلنا البينيفيس كيساوي المارج ولا المارج بينيفيسيا وحده من جوج كيساوي لو بري دو فونت موان لو بري داشا. وإلا بغينا نحسبوها ماتيماتيكمون راه غنجيو هنا وغنحنقاوها.
حنا ناخذوا بعين الاعتبار ان هاد بري دو فونت بروت راه سميناه بري دو فونت، يعني ما كاينش بروت ولا نت. لو كو داشا خديناه هو البري داشا، يعني بحال ما كاينش لي فري سور اشا. داكوغ، يعني الا درنا هنا بري دو فونت وهنا بري داشا بلس لو بينيفيس وبغينا نحصلوا على البينيفيس، راه كنديو هذه هنا بالناقص، يعني البينيفيس غيولي كيساوي البري دو فونت موان لو كو سور اشا، الكو داشا ولا لو بري داشا على حسب التمرين. داكوغ، هذه باش جبنا هاد الفورمول هذه سي بون. وكاينه حاجه اخرى اللي نخدموا بها حتى من بعد، هو ان البينيفيس ولا لا مارج بينيفيسيير كيساوي لو تو دو مارك. هاد تو دو مارك كيكونوا عاطينو لك في التمرين سو فورم دو بورسونتاج. ومن بعد في الفيديو الجايه غنشوفوا كيفاش كنحسبوه وغنشوفوا منين جات هاد الفورمول ديال البينيفيس سي بون فوا لو بري دو فونت. داكوغ، في حاله ما انت ما كانش عندك البري دو فونت وعطاوك غير تو دو مارك، ممكن تحسب البري دو فونت. واخا هنا كاين بري دو فونت ما تخافوش، ممكن نحسبوها، يعني ممكن نحسبوها بحال المعادله سي بون. هي اللي غنشوفوا في التمرين الجاي دابا. داكوغ، دونك نديروا بحال الريزومي ديال هاد لي فورمول اللي شفنا، ان البري دو فونت بروت حنا نخدموا غير بالبري دو فونت بلا ما نقولوا بروت ولا نت. راك عارفين الا كان عندكم بروت غتشدوها تنقصوا منه الريدكسيون باش يعطيكم نت، دونك هذه معروفه. حنا نقولوا بري دو فونت كيساوي لو كو داشا نت ولا بروت، يعني على حسب اللي عطاك في التمرين. لو كو داشا يعني باش قامت عليه السلعه زائد لو بينيفيس. لو بينيفيس اشنو كيساوي؟ كيساوي البري دو فونت موان البري داشا، ياك؟ الا كانوا عندي هادو بجوج كنخدم بهم وكنلقى الا طلبوا مني مثلا البينيفيس شحال. اما الا عطاك تو دو مارك وقال لك حسب لي البري دو فونت، راه كتستعمل هاد الفورمول هادي، كدير تو دو مارك فوا لو بري دو فونت. يعني مثلا هاد تو مارك كان 50%، كدير 50% في لو بري دو فونت وكيعطيك البينيفيس سي بون. حنا غنشوفوا التمرين وغتفهموا مزيان كاع هاد لي فورمول. دونك اون ماشين achetée à 2560 dirhams entraîne 5% de frais d'achat en tenant compte d'un taux de marque de 25%. quel est le prix de vente؟ شرينا واحد هنا هاد المعطيات اللي كتبت هنايا ماشي الحل ديال التمرين، هادو نتوما غديروهم في الوساخ. وهذه افضل طريقه باش تجيب التمرين صحيح، هي انك اي معطى عطاوه لك كرقم تحاول انت تحلو تعطيه واحد السميه على حسب لي فورمول اللي عاطينك في الكور سي بون. افضل طريقه اللي يعني باش تخرج التمارين سي بون هي انك اي مونطون عطاوه لك تشدو في الوساخ تكتبو اون ماشين اشتي ا 2560 درهم. شنو كتعني هذه؟ كيعني لو بري داشا. ندير في ورقه الوساخ بري داشا ايغال 2560 درهم، ياك حنا درناها. entraîne 5% de frais d'achat، يعني ملي شريت هاد المارشونديز ب 2560 درهم خلصت عليها 5% من هاد المونطون هذا هو لي فري داشا. شنو هما لي فري داشا؟ يقدر يكون ترونسبور، يقدر يكون تي في اي، يقدر يكون لا دوان اكسيتيرا. دونك 5% سي لي فري داشا. يعني غنجي انا في ورقه الوسخ ديالي غادي نكتب لي فري سور اشا كيساويو 5% من لو بري داشا. علاش بري داشا؟ لان باينه 5% مناش من بري داشا. en tenant compte d'un taux de marque هو هذا de 25%. quel est le prix de vente؟ دونك هنا هاد طو دو مارك 25%، حنا من بعد غنشوفو مناش. دونك انت غير في الوسخ ديالك كتب طو دو مارك كيساوي 25%. انت هنا تقدر كاع ما تبقاش تشوف واش طالبين مني بري دو فونت، تقدر ما تبقاش تشوف التمرين وتخرج ليا ما تشوف زعما لي لونسي ديال التمرين وتخرجوا ليا، لان عندك هاد المعطيات الاساسيه يعني المعطيات كلي سي بون. دونك غادي نبداو باش نعرفوا لو بري دو فونت. دونك قلنا لو بري دو فونت كيساوي لو كو داشا بلس لو بينيفيس. علاش قلنا لو كو داشا ما قلناش نت، وعلاش قلنا البري دو فونت ما قلناش نت ولا بروت؟ حيت في التمرين واش كتبان لكم شي ريدكسيون؟ كيبان لك نت بروت؟ لا، عطاوك هاد الشيء هكا بلا ريدكسيون بلا والو، راه ديريكتومون كدير غير بري دو فونت ياك ولو كو داشا. كنت قلت لكم قبل ممكن في بلاصه لو كو داشا يعطوك بري داشا، ولكن هما عطاوكم فري داشا. يعني هنا ما نخدموش غير بهذا البري داشا هذا، غنخدمو بالبري داشا بلس لي فري داشا. يعني هنا غنديرو كو داشا ما درناش بري داشا. كون مثلا قالوا لنا لا ماشين اشتي ا 2560 en tenant compte يعني appliquer un taux de marque de 25%. quel est le prix de vente؟ ما قالوش لنا 5%. غنجي ديريكتومون غندير le prix de vente égale prix d'achat plus le bénéfice. d'accord. ولكن puisque عطاوني لي فري لي فري داشا، راه غادي نخدم بلو كو داشا سي بون. دونك لو بري دو فونت كيساوي لو كو داشا بلس لو بينيفيس. يعني باش نلقى انا البري دو فونت خصني نحسب الكو داشا وخصني نحسب البينيفيس.
سهله جدا. الكو داشا هو لو بري دو ريفيان كنا شفناه في الفيديو اللي قبل. قلنا ان الكو داشا يعني التكلفه ديال لاشا هو البري باش شريت السلعه لو بري داشا بلوس لي فري سور اشا. لي فري سور اشا يقدر يكون ترونسبورت، يقدر يكون لي تاكس، يقدر يكون لا دوان، يقدر يكون فري ديفير. سي بون. دونك لو بري داشا ديجا انا لقيته هو باش شريت لا ماشين 2560 درهم. سي بون. بلوس 5% فري سور اشا هو 5% من لو بري داشا اللي هو هذا، يعني 5% فوا 2560. هي هذه اللي غنديرو هنا، يعني نعوض هاد فري سور اشا بهاد القيمه 5% فوا 2560 كتساوي لينا 2688. ها حنا لقينا لو كو داشا. طريقه سهله جدا. هنا عطاوني فري سور اشا سو فورم دو بورسونتاج، خرجته ولقيت لو كو داشا يعني باش شريت السلعه زائد لي فري باش ديك السلعه نجيبها عندي حتى لوزين ديالي. داكوغ. دونك دابا يبقى لي نحسب هاد لو بينيفيس. لو بينيفيس سولون لي فورمول اللي قلنا يقدر يكون كيساوي بري دو فونت موان بري داشا ولا تو دو مارك فوا البري دو فونت. انا ما عنديش بري دو فونت واجد، ما عنديش ما حاسبوش، هو اللي كنقلب عليه. دونك غنخدم بهاد لا فورمول هادي ونعوضها. دونك le taux de marque le bénéfice كيساوي le taux de marque fois le prix de vente. taux de marque شحال كيساوي 25%. قبيله قلت لكم مناش هاد 25% راه من البري دو فونت. علاش؟ لان البينيفيس كيساوي taux de marque fois le prix de vente. داكوغ. دونك بري دو فونت ما عنديش، غنخليه بحال هكا، نخليه بري دو فونت يعني 25% فوا لو بري دو فونت. داكوغ. ودابا غنجي نعوض. لقيت الكو داشا كيساوي هذا المونطون ولقيت انا البينيفيس كيساوي هذا المونطون هذا، ولكن باقي ما عنديش بري دو فونت. غنجي غنعوض هاد 2688 هنايا في بلاصه الكو داشا، وغنعوض 25% من البري دو فونت هنايا في بلاصه لو بينيفيس. هي هذيك. دونك البري دو فونت كيساوي هذا لو بري داشا لو كو داشا 2688 زائد لو بينيفيس اللي هو هذا 25% من لو بري دو فونت. داكوغ. دونك اش غادي ندير دابا؟ انا كنقلب على البري دو فونت في المعادلات ملي قريتو في الابتدائي ولا في الكوليج. كنقول لك انا المجهول كنديوه لهاد الجهه، يعني فين عندي المجهول غنديه هنايا، يعني هاد 25% بري دو فونت غنديها هنايا بالناقص، غتولي البري دو فونت موان 25% فوا لو بري دو فونت. يعني هاد 25% بي في جبتها هنايا بالناقص، بقات لي هنا 2688 ياك. هنا عندي بري دو فونت موان 25% بري دو فونت. ممكن نعمل انا بالبري دو فونت. داكوغ. هنا شحال عندي بري دو فونت؟ المعامل ديالها هو واحد. الا درنا 100% راه كتساوي واحد، يعني الا درتو 100 حيت 100% هي 100 على 100. الا درتي 100 على 100 هي واحد. بحال هنا خدينا اون كونسيديراسيون كو هاد البري دو فونت مكتوبه هنا قدامها 100%. بحال درنا 100% بري دو فونت ناقص 25% بري دو فونت، غادي ندير التعميل ببري دو فونت. دونك بري دو فونت عامل 100%. شنو هي 100%؟ هي 100 على 100 كتساوي واحد. بحال هنا اللي خدينا المعامل ديال هاد بري دو فونت بلاصه ما ندير واحد درنا 100%. دونك هي 100% ناقص، علاش درنا ناقص؟ لان هنا عندي ناقص 25%. هذا تعميل. عندنا هنا نفس المعامل بري دو فونت بري دو فونت، شدينا درنا بري دو فونت عامل لي بلاصه ما ندير واحد درنا 100% ناقص 25% اللي تبقى لي هنايا. سي بون. كتساوي 2688 اللي هي هذه هبطناها هنا. داكوغ. دونك 100% ناقص 25% هي 75%. مناش من البري دو فونت اللي عملت به. دونك 75% من لو بري دو فونت كتساوي 2688. هادي غنديها هنايا، يعني هاد 75% اش كتعني؟ كتعني 75 على 100. داكوغ. دونك ملي كنبغي ندي واحد الكسر في المعادلات، ملي كنبغي ندي واحد الكسر للجهه الاخرى كنضرب في المقلوب ديالو، يعني غندير هاد المونطون هذا في 100. المقلوب ديال 75 على 100 هو 100 على 75. باش ندي هاد 75 مثلا هنا باش ندي الزائد باش نديها لهاد الجهه كندير ناقص. وملي كيكون عندي هنايا الكسر مثلا 75% على 100 كنديها هنايا وكنقلبها، يعني كندير في 100 على 75. هذه الطريقه ديال حل المعادلات السهله. دونك غتولي عندي هاد 2688 فوا المقلوب ديال 75% اللي هي 75 على 100 اللي هي 100 على 75 غتعطيني 3584 اللي هو البري دو فونت. داكوغ. دونك اون فوا كنلقى البري الكو داشا
وكنعرف الفورمول ديال البينيفيس ممكن نخرج البري دو فونت. هنايا الناس اللي ما فهموش الطريقه هذه راه سهله، راه غير معادله، حل معادله طريقه بسيطه. كانت عندي هنايا انا البري دو فونت كيساوي 2688 زائد 25% بي في، هذه ديتها هنا بالناقص ولات بري دو فونت موان 25% بي في. هنا خدينا ان كونسيديراسيون بحال كاينه 100% اللي هي واحد، لان 100 على 100، لان 100% راه هي 100 على 100. داكوغ 25% راه هي 25 على 100. سي بون. دونك خدينا اون كونسيديراسيون ان هنا كانت 100 وعملنا بالبي في. دونك هنا اش غيبقى ملي غنعمل انا بي في هنا اش غيبقى ليا؟ غيبقى ليا 100 واحد، يعني هو 100% ناقص هنا ملي غنعمل بي في اش غيبقى 25، يعني 100 ناقص 25 كتساوي 75. ها هي ياك 75 اش كتساوي؟ كتساوي 75 على 100. الا درتي في كالكولاتريس 75% غتعطيك واحد، انا نديرها دابا في كالكولاتريس 75% كتساوي 75% كتساوي 0.75 ياك. ولا درتي 75 قسمه 100 غتساوي 0.75. دونك سي لا ميم شوز. دونك هاد 75% ممكن نكتبوها على شكل كسر اللي هو 75 على 100 ياك. ومني كيكون عندي هنا الضرب وكنبغي ندي الجهه الاخرى في المعادله، اش كندير؟ كنضرب في المقلوب، يعني غنضرب في 100 ونقسم على 75. بحال قلبت هذيك 75 على 100 رديتها 100 على 75 وعطاتني 3584 هو لو بري دو فونت. داكوغ. دونك هنا اش درنا؟ طبقنا غير الفورمول ديال هادي، طبقنا غير هاد لا فورمول هادي. وبيسكو ما عطينا لا ريدكسيون لا والو كيف قلت لكم، راه درنا غير البري دو فونت والكو داشا، ما قلنا لا نيت لا بروت. سي بون. دابا غادي نشوفوا واحد التمرين اخر. نتمنى تكونوا فهمتوا ان غير هاد التمرين هذا كيمكنكم انكم تفهموا هاد لي فورمول هادو. سي بون. غادي نشوفوا تمرين اخر. قال لك ان تايور a acheté 72 mètres de drap à 53,50 dirhams le mètre avec 5% d'escompte. واحد الخياط شرا 92 متر ديال الدرا ديال الثوب ب 53 درهم ونص لو متر مع 5% ديال ليسكونت. شنو هو ليسكونت؟ سي اون ريدكسيون كوميرسيال، يعني هنا غنبداو ندويو على البروت والنت. فيما يكونوا لي ريدكسيون كوميرسيال كنبداو ندويو على النت والبروت. داكوغ. دونك quel doit être le prix de vente du mètre، يعني ثمن البيع ديال المتر الواحد ماشي 92 متر. s'il veut gagner بغى يربح البينيفيس ديالو يولي 25% من لو بري داشا. يعني هاد الطايغ هذا شرا 92 متر ديال الدغاب ب 53.50 درهم المتر الواحد مع 5% ديال ليسكونت، يعني داروا ليه واحد نقصوا ليه 5%. داكوغ. quel doit être le prix de vente، شحال غادي يبيع المتر الواحد الا بغى يربح 25 درهم 25% من البري داشا. بحال بغى داك البري داشا يزيد عليه 25% باش يبيعو. سي بون. دونك كيف ما قلنا ديما كنشدوا المعطيات الاساسيه وكنكتبوها هذا الشيء كامل هذا في الوسخ، ما تكتبوش في ورقه التحرير ولا في ورقه الامتحان. هذا الشيء هذا في الوسخ ديالك باش انت تعرف المعطيات ديال التمرين مزيان. سي بون. دونك لو بري داشا بروت. علاش قلنا بروت؟ لاننا عندنا هنا اسكونت، يعني هنا البري داشا قبل ما نحيدوا ليسكونت. دونك هنا ما درتش شحال كيساوي، درت غير كيفاش ممكن نقدر نلقاه 92 متر دو درا 53 درهم فاصله 50 متر الواحد. ولكن الا لاحظتوا هنا اش طلبوا منا لو بري دو فونت ديال المتر واحد، وهما عاطينا الثمن ديال المتر الواحد. يعني حنا بحال 92 متر غير زايده بعدنا ما نديرو بها. علاش انا غنجي نضرب 92 في 53.50 عاد باش في الاخر نقسمها على 92 باش تعطيني البري دو فونت ديال المتر الواحد؟ من الاول انا في التمرين ديالي غنخدم غير بهذا المونطون هذا، حيت بغاو لي اصلا غير المتر، ما بغاوش لك البري دو فونت توتال ديال 92 متر، بغاو غير المتر الواحد. دونك بغاو غير المتر الواحد، انا غنخدم غير بهادي. داكوغ. l'escompte c'est une réduction sur le prix d'achat, c'est une réduction financière 5% مناش من le prix d'achat brut من هذا اللي هو 53.50. نعاود نشرح علاش ما ضربناش 92، لان هنا في التمرين شنو السؤال؟ بغاو البري دو فونت ديال المتر الواحد، ما بغاوش ديال 92 متر. يعني انا علاش غنضرب 92 متر؟ غنبقى خدام غير بهذا لو بري دو فونت يونيتير ديال المتر واحد. سي بون. لو بينيفيس كنا قلنا انا البينيفيس كيساوي بري دو فونت موان البري داشا ولا كيساوي تو دو مارك فوا البري دو فونت. ولكن هنا ما غنخدمش بهاد لي فورمول. علاش؟ لان في التمرين قالوا لي ان البينيفيس راه هو 5 il veut gagner، يعني بغى يربح 25% من لو بري داشا. يعني البينيفيس راه هو 25% sur لو بري داشا، ولكن
غنخدمو بلو بري داشا نت، ما غنخدموش بلو بريت، يعني حتى نحيدو منو ليسكونت. داكوغ. دونك دابا ملي كندير هاد المعطيات هادو كلي في الوسخ ديالي، كنبقى خدام وبالي مرتاح، عارف فين، مابقاش نمشي نقلب اشاك فوا في التكست، نقلب على لانفورماسيون، كنكون ديجا جمعتهم عندي هنايا. سي بون. دونك لا سوليوشن علاش كنقلبوا ديما في سوليوشن باش كنبداو، كنديروا علاش كنقلبوا هو الاول، كنكتبوا الفورمول علاش كنقلبوا هي الاولى، عاده باش كنبداو مثلا اي حاجه في الفورمول كنقلب عليها كنحسبها. سي بون. دونك selon l'exercice قلنا انا لو نورمالمون حنا في الفورمول ديالنا قلنا انا لو بري دو فونت، ما قلناش هنا بروت ولا نت، حيت هنا بري دو فونت ما دخلش فيه نت والبروت. البري دو فونت فين داخل نت والبروت غير في البري داشا، حيت عندنا هنايا اسكونت. سي بون. هذاك الشيء علاش قلنا بري دو فونت. دونك شنو في الفورمول ديالنا اللي قرينا، هي ان البري دو فونت كيساوي الكو داشا بلس لو بينيفيس، وقلنا ان البينيفيس كيساوي لو تو دو مارك فوا لو بري دو فونت ولا بري دو فونت مون بري داشا. ولكن هنا علاش درنا بري 25% من بري داشا، لان هي اللي لقيت هنا، لان في التمرين عاطيني كوم كوا ان البينيفيس كيساوي 25% من لو بري داشا مي لو نت 25% باغي يربحها من داكشي اللي هو خلص. وشنو خلص؟ كيخلص لو نت، يعني حتى كيحيدوا لي الريدكسيون اللي هو لاسكونت عاد باش كيخلص. سي بون. دونك لو بري دو فونت كيساوي لو بري داشا نت، ياك. علاش ما قلناش لو كو داشا؟ نورمالمون هنا كاين كو داشا، علاش ما قلناش كو داشا؟ حيت هنا في التمرين ما عطينيش الفري سور اشا، راه قلت لكم على حساب التمرين. هو كانوا عاطيني فري سور اشا، راه غنزيدها على البري داشا باش يعطيني كو داشا، ولكن انا عاطيني غير البري داشا، ما قالوش ليها لي فري سور اشا. دونك غندير ديريكتومون هنا بري داشا نت، داكوغ، بلس 25% بري داشا نت اللي هو البينيفيس. سي بون. دونك غادي نجي نحسب دابا لو بري داشا نت. دونك البري دا اول ملي كنحسب البري داشا بروت نت كنحسبو انطلاقا من البري داشا بروت. شنو هو لو بري داشا بروت يونيتير، يعني ديال المتر الواحد هو 53.50. غنجي نكتبها هنا. دونك اون لو بري داشا نت كيساوي البري داشا بروت موان لي ريدكسيون. هذه الفورمول ديال البري داشا نت اللي بغيت نلقى، يعني ديال هذا اللي باغي نلقاه انا. الا لقيت هذا صافي غتسهل عليا، نحطو هنا ونخدم الفورمول ديالي. دونك لو بري داشا نت كيساوي لو بري داشا بروت، غنخدمو غير بالمتر الواحد اللي هو 53.50 موان لي ريدكسيون. لي ريدكسيون شنو هو ليسكونت. سي بون. دونك غنخدم بالطريقه اللي خدمت بها في الفيديو اللي قبل ديال لو كود ريفيان. دونك البري داشا بروت دو متر يعني متر الواحد هو 53.50. ليسكونت شحال كيساوي 5% من لو بري داشا بروت اللي من هذا، يعني ليسكونت كيساوي 5% فوا 53.50 كيساوي 2.675. علاش انا درت 3 الارقام؟ ملي كتحسبوا بالكالكولاتريز وكيخرج لكم الرقم 3 الارقام بعد الفاصله، من الاحسن كتبوهم كاملين. ملي كيخرجوا لكم بزاف الارقام ورا الفاصله هي فين تاخذوا غير جوج، ولكن الا خرجوا لكم 3 الارقام من الاحسن تكتبوهم كاملين. سي بون. دونك لو بري داشا نت اش كيساوي البري داشا بروت اللي هو هذا موان الريدكسيون اللي هي هذه. دونك غيساوي 53.50 ناقص 2.675 غتعطيني 50.825. صافي لقيت لو بري داشا نت دو متر. دونك هو هذا غنخدم، حيت هو اللي خاصني في الفورمول ديالي، خاصني غير البري داشا نت، هو اللي نخدم به هنا وهنا. و تو دو مارك راه عندي باردون لو بينيفيس، تو دو بينيفيس راه عندي ديجا، ماشي تو دو مارك مي هما في التمرين عطاو لينا ان البينيفيس ديالو 25% من البري داشا. دونك لو بري دو فونت دو متر ماشي ديال 92 متر هو 50.825 زائد 25% من 50، يعني نفس المونطون بري داشا نت. دونك غادي نحسب هادي غتعطيني 12.71 غنزيدها على 50.825 داكوغ غتعطيني 63.53. دونك هنا الطريقه اللي خدمنا على حساب التمرين. الا لاحظتوا هنا درت لكم هاد الفورمول هادي ماشي اون. ملي كتكون عندك هاد الفورمول بحال اللي عندك في الكور كتقول اون لو بري دو فونت ايغال لو كو داشا بلس لو بينيفيس، حيت البينيفيس معروف شنو كيساوي. ولكن هنا في التمرين هما اللي قيداوك، هما اللي قال لك ان البينيفيس ماشي هو تو مارك فوا بري دو فونت، لا البينيفيس هو 25% من لو بري داشا نت. داكوغ. دونك غادي ندير نقلب على البري داشا نت،
انطلاقا من لو بري داشا بروت نحسب ليسكونت هي اللي درنا هنايا. حسبنا ليسكونت نقصناه من البري داشا بروت باش يعطيني البري داشا نت صافي، وعوضناه في الفورمول ديال البري دو فونت، ولقينا ان المتر الواحد غيبيعو ب 63.53. وسي لوجيك، هو شحال تقام عليه البري داشا نت؟ تقام عليه ب 50.82 ياك، وبغى يربح فيه 25% مازال زايده، راه هي 12.71 اللي هي 63.53. دونك هنايا غادي نكونوا سالينا لو بري دو فونت، وشفنا جوج تمارين ديفيرون على بعضياتهم، ونعاود نرجع للاول باش نعطيكم لي زاسيوس اللي شفنا في هذا الفيديو كامله باش تعقلوا عليهم. قلت لكم الا مثلا كان عندك غير بري دو فونت وما عطيناكش لي ريدكسيون في التمرين، كتبقى خدام غير بري دو فونت، ما كاينلاش دير بري دو فونت بروت. في حاله ما عطاوك الريدكسيون هي فين كتشد البري دو فونت بروت وكتنقص منه لو نت، داكور، كتنقص منه الريدكسيون عفوا باش يعطيك لو نت، سي بون. الا مثلا عطاوك هنايا لو بري داشا، ما عطاوكش لي فري سور اشا، كتخدم به بحال كنحسبوا ان الكو داشا هو البري داشا. لو بينيفيس نورمالمون ها الفورمول ديالو، ولكن الا ما عطاوكش، الا في التمرين قالوا لك انه كيساوي شي حاجه اخرى، صافي كتدير على حسب التمرين، ما كتبقاش انت تنتبه لهاد الفورمول هادي، سي بون. دونك هنا غادي نكونوا سالينا هاد لا فيديو هادي اللي كانت خاصه بلي بري دو فونت، داكوغ. قلنا انهم كيتحسبوا انطلاقا من لي بري دو ريفيان زائد لي بينيفيس. البينيفيس كيتحسب بطرق متعدده حسب الفورمول اللي عطينا ولا على حسب التمرين، وان في هاد لي بري التمرين هو اللي كيحدد ليك. راه كتكون عندك فورمول باش تكون انت مجيده شويه، ولكن راه المعطيات ديال التمرين هما اللي كيحدوا ليك باش غادي تخدم، داكوغ. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد لا فيديو هادي. غادي نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله باش غادي نشوفوا كيفاش كيتحسب هذاك لو تو دو مارك اللي شفنا ونعرفوا شنو كيعني، وغنشوفوا لو تو دو مارج نشوفوا حتى هو شنو كيعني، وغنشوفوا واحد الكوفيسيون مولتيبليكاتور. دونك واحد الكوفيسيون مولتيبليكاتور كنستعملوه بزاف، داكوغ، حتى هو غادي نشوفوه باش هكا تبقى لينا غير تي في ا باش ندوزو لي زانتيري ولا سكونت ان شاء الله. دونك من هنا الفيديوهات اللي جايين نتمنى لكم حد موفق، والى اللقاء ان شاء الله.